قال شو شيفروليت تحددنا نجرب سيارة كابتيفا plug-in hybrid الجديدة، نفتل فيها الامارات كلها بلا ما نشرجها ولا نعبيها نقطة بنزين، ونحن طبعا التحدي. ضبينا اغراضنا وطلعنا من دبي مرورا بالشارقة، وكريم اكيد جاع. الأمانة عملنا stop بالكازية بس مو مشان نعبي بنزين، لأنه كريم بده حمام. وصلنا عجمان لمكان كتير حلو، ومنا ندمت إنه لبست شتوي. خلصنا غدا وانطلقنا لأم القيوين. وصلنا أم القيوين لهذا المكان الساحر، سبحنا وتعشينا ورقصنا، دلينا كتير، وتاني يوم فقنا وانطلقنا لل نوني نايمة وكريم جوعان وأنا عم ساوي شعري. ما بعرف ليه بس يسوق وائل الكل بيكون مرتاح، وبس سوق أنا الكل بيستنفر. وصلنا على الفجيرة وعملنا رحلة بحرية و snorkeling، والطقس كان بجنن. وبعدها انطلقنا ل خورفكان. كريم أكيد جوعان. شفنا سيارة كابتيفا حمراء على طريقنا وأكيد عملنا لها bye. وصلنا خورفكان نحمو ساكن ابن أم محمود، تعشينا بمطعم خيال، تسلينا كتير وكملنا ل أبو ظبي. كمان وقفنا على كازية بس مو مشان نعبي بنزين، لأنه نوني اجى عبالها سناكات وجابت لي قهوة الحنونة. وصلنا أبو ظبي وفقنا تاني يوم على هالمنظر، أخذتهم على ياس ووتر وورلد، سبحوا وانبسطوا، وبعد على دبي. سلمنا السيارة بخير وسلامة، وفعلا ما كملت ال1000 كيلو ولا شرجناها ولا عبيناها نقطة بنزين. مبروك شيفروليه، انتوا ربحتوا التحدي.